السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين لاباس عليكم. اليوم درت هاد la vidéo خصيصا للناس، للدراري والبنات اللي فيكم باغيين يجيو هنايا لسلوفاكيا. كاين بزاف منكم باغيين يجيو يقراو هنا، كاين اللي باغي يجي يخدم هنا. كتشوفوا les vidéos ديالي وتعجبكم داكشي اللي كنوريكم هنايا في سلوفاكيا و ça vous donne l'envie انكم تجيو لهنا. كيكونوا عندكم بزاف ديال الاسئلة على كيفاش جيت انا بعدا هنايا لسلوفاكيا، كيفاش تقدروا تجيو حتى نتوما لسلوفاكيا، كيفاش تقدروا تلقاو خدمه، كيفاش تقدروا تقبلوا في شي université باش تقراو، كيفاش تقدروا تدفعوا الفيزا، فين، شحال ديال الوقت، شنو الوراق اللي خاصك. بزاف ديال الاسئلة اللي تا انا كانوا تيدوروا ليا في راسي فاش كنت كندوز من هاد la procédure باش انني نرحل لسلوفاكيا. وسلوفاكيا tellement واحد البلاد اللي ما تيجيوش ليها الناس بزاف que ما كاينش بزاف ديال les informations، ما كاينش بزاف ديال الناس كي partageيو les expériences ديالهم مع الناس الاخرين. ماشي بحال فرنسا ولا الالمان ولا كندا، هادو واحد البلدان اللي تيمشيو ليهم الناس بزاف، donc c'est très facile انك تلقى des informations على كيفاش انت تقدر دير تمشي لهذيك البلاد. شنو ما كنتي باغي دير غتلقى des informations، غتلقى بزاف د الناس déjà دازو من داكشي اللي انت غدوز منه وكي partagent leurs expériences، tips و tricks. سلوفاكيا شوية مختلفة حيت ما كاينش بزاف ديال الناس، ما كيجيوش لها بزاف ديال الناس، ما كاينش بزاف ديال les informations، اللغة ديالهم شوية صعيبه، donc كتصعب عليكم وعلى اي واحد بغى يجي لسلوفاكيا انه يلقى des informations. وقلت غادي نردها accessible لهادوك الناس اللي باغيين يجيو ليها، وغادي ن partager معاكم داكشي اللي تعلمت من ال process اللي جيت به انا، نعطيكم des conseils، tips and tricks، ون guideيكم في la procédure ديالكم كيفاش غادي تجيو من المغرب ولا من اي بلاد، ça كاينش فرق، لسلوفاكيا. و j'ai décidé انني ندير واحد les appels معكم، appel vidéo، ولا je préfère appel vidéo حيت نقدر نشوفك ونعرف شكون انت ومع من كنهضر وكنخلقوا داك العلاقة انا وياك. appel vidéo ونهضروا فيه وغادي نتعرف عليكم شكون انت باش نعرف le profil ديالك، شنو les expériences اللي عندك، شنو باغي تجي دير هنايا في سلوفاكيا، فين قريتي، فين خدمتي، شحال عندك من عام، بزاف ديال اللعيبات. وغنحاولوا انا وياك نقلبوا على الخدامي هنايا في سلوفاكيا ولا نقلبوا على les universités، على les programmes ديال القراية et cetera، ونعاونك في la procédure ديال الدفيع، نعاونك تصاوب ال CV ديالك، نعاونك تلقى خدمه، نعاونك ت contacter les universités، نعاونك الا كانت شي offre ديال la bourse ولا شي لعيبه، نعاونك في الاوراق اللي غادي يخصك، غادي تحتاج تجمع شي اوراق، الا كانت شي حاجة غتحتاجها من سلوفاكيا نعاونك فيها et cetera، نعاونك في la procédure ديال الفيزا، يعني فين تدفع، شنو اللي دير، شنو اللي ما ديرش، حتى ان شاء الله توصل لهنايا لسلوفاكيا، تسني ال contrat ديالك ولا تبدا القراية ديالك، تبدا الخدمة ديالك، تستقر، تلقى فين تسكن وتبدا تبني الحياة ديالك شوية بشويه. هذا هو le service اللي كن proposer عليكم. Bien sûr هادشي ما تيقصدش اي واحد غيشوف هاد la vidéo، donc je répète، هاد la vidéo هادي درتها بالضبط لهادوك الناس، الدراري والبنات اللي intéressés بالحياة هنايا في سلوفاكيا. الا ما كنتيش intéressé غير skip هاد la vidéo حتى الفيديو الجايه. هاد le service bien sûr ماشي فابور، حيت اولا علاش غنديرها فابور؟ doesn't make any sense. ثانيا الناس اللي كتحط فلوسها في شي لعيبة كتاخد داك اللعيبة seriously، يعني الا كنت غادي ن investir واحد الوقت ديالي معاك ونقلب معاك ونهضر معاك باش نعاونك انك دير واحد اللعيبه، اولا داك المساعدة وداك الوقت اللي غادي ن investir معاك راه كنت نقدر ن investir في شي لعيبة اخرى، كنت نقدر نخدم فيه، نصور فيه فيديو، ندير المونتاج، نعس، نلعب مع بنتي، عطا الله ما يدار، يعني راه ماشي غير جالس ما تندير والو. Donc داك الوقت اللي غن investir معاك خصني نتعوض عليه. Deuxièmement الناس اللي كتحط فلوسها في شي لعيبة تتاخذ الامور بجديه. ما عندي حتى شي فائدة انني نعاونك. باش في الاخر نتايا تكون غير من هذوك اللي كيهضروا وما باغيين يديروا والو وما غيديروا والو، يعني غير غتضيع ليا الوقت ديالي. انت جالس مسالي ما عندك ما يدار، جاتك واحد الفكرة بغيتي تجي لسلوفاكيا، قلتي اجي هاد خونا هذا تيعاون الناس، اجي غنسولو وهذا وهذا وهذا، وفي الاخر ما غدير والو من داكشي. علاش غنضيع معاك داك الوقت alors كنقدر داك الوقت نستافد منه انا ولا يستافد منه شي واحد اخر اللي sérieux؟ donc داكشي علاش درت هاد اللعيبة هادي بالخلاص، باش الا كنت غنعاون شي واحد au moins نعرف ان داك الواحد sérieux في داك اللعيبه، باغي vraiment يديرها. ça veut pas dire ان اي واحد خلص راه sérieux، ولا ان اي واحد خلص راه غادي يجي هنايا لسلوفاكيا وغيلقى خدمة et cetera. انا ما تنضمن لك حتى شي حاجه، mais au moins حتى لما كنتيش sérieux داك الوقت اللي عطيتك ما مشاش غير هكاك هباء منثورا، خلصتي عليه. دبر راسك، ما بغيتيش تكمل في داك الشيء ولا ما بغيتي تاخذ حتى شي اكسيون، مشكلة ديالك هذيك، ماشي انا ما ضايعش، فهمتي؟ Which brings me to my next point، انني ما كنضمن لك حتى شي حاجه. ما بغيتكش تفهم من هاد الهضرة انه الا خدمت انا وياك ولا الا عاونتك راه غنضمن لك انك غتجي لسلوفاكيا وانك غتلقى خدمة وان غيعطيوك فيزا. انا ما تنضمن لك والو. اللي كنضمن لك هو غادي نقلب معاك، نسول معاك، ننصحك، نوريك الطريق، نعطيك les informations اللي تقدر ما تلقاهمش ولا ما تكونش عارفهم ولا ما تفهمهمش، ونقيديك كيفاش دوز من هادي لهادي وكيفاش دير هادي، كيفاش دوز لهادي. mais الخدمة كاملة راه غديرها انت، يعني راه انت غادي خصك تدخل تقلب، انت غادي خصك دير واحد l'effort كبير باش انك تجي، حتى انا ما غاديش نجيبك لهنا، انت اللي غتجيب راسك لهنا. et deuxièmement يقدر داكشي كامل في الاخر ما يصدقش، يقدروا ما يعطيوكش الفيزا، حيت ça dépend pas de moi. ماشي انا اللي تنعطي الفيزات، ماشي انا اللي تنطبع الباسبورات، انا فهمتي ما ليا والو في هادشي. donc غير je vais te guider، نعاونك، نصيفط لك les liens، contacter معاك، كنتي محتاج شي حاجة من هنا سلوفاكيا نعاونك فيها، نعاون نوريك مع من تهدر، فهمتي؟ داكشي اللي صعيب عليك تلقاه ولا غادي ياخذ بزاف ديال الوقت باش تلقاه. point رقم 2 ولا 3 ولا 5، les informations كاملين اللي نقدر نعطيك راه c'est des informations اللي كاينين en ligne، يعني انا ما جايب والو من راسي من غير شي لعيبات اللي ما كاينينش en ligne وانا ما لقيتهمش، ودرت بزاف ديال الاخطاء باش في الاخر نلقى باللي هاد اللعيبة راه ها كيفاش كدار. يعني نقدر نعطيك داك l'information وغنقتصد عليك داك الوقت اللي دوزت انا كنقلب عليها وما لقيتهاش، داك الفلوس اللي peut-être يكونوا مشاو ليا وانا كنقلب على ديك l'information. mais le reste، les informations الاخرين كاملين راه كاينين موجودين، كلشي sur internet. تقدر تقلب في جوجل، تقدر تقلب في يوتيوب، تقدر تقلب في ChatGPT، تقدر تقلب في اي بلاصة غتلقى كاع les informations. donc t'es pas obligé تخدم معايا باش تجي لسلوفاكيا. انا براسي وجيت بلا ما نخدم مع حتى شي واحد، mais pour plusieurs raisons. la raison الاولى هي ما كاين حتى شي واحد اللي غيعاونني في الوقيته اللي انا كنت باغي نجي، و la raison الثانية هي انا انسان قادر نقلب على les informations وكنت مستعد انني ن investir بزاف ديال الوقت، وكان عندي الفلوس انني je pouvais me permettre نزقلها في شي لعيبه، تضيع ليا شي فلوس في شي لعيبه، ينصب عليا شي واحد في شي لعيبه، overpay في شي لعيبة اخرى، فهمتي؟ donc انت راه تقدر دير هاد la procédure كاملة بوحدك و c'est tout à fait faisable، mais tu عندك هاد l'option بعدا الا بغيتي تخدم مع شي واحد اللي déjà داير داكشي اللي باغي دير انت، déjà داز من داك الطريق، عنده واحد ال knowledge، عنده واحد l'expérience في داكشي. donc انا ce que je propose c'est داك ال knowledge وداك l'expérience، من غير هادشي ما عندي ما نعطيك. غتدخل le lien اللي كاين في la description ديال la vidéo، غتلقى ال calendrier، غادي تبرك على النهار والساعة اللي انا غادي نكون available فيها وانت غادي تكون مناسبك، غتبوكي، غتخلص، غنديرو l'appel انا وياك. un appel ما كافيش، ولكن ça veut pas dire انني غندير appel انا وياك كل نهار ولا كل سيمانه، ça sert à rien، حيت la procédure راه طويله، تقدر تاخذ 3 شهور، 6 شهور، عام، عامين، انت وزهرك، انت وزهرك، انت و l'effort اللي غادي تفورني انت وبزاف ديال اللعيبات. يعني ما محتاجينش انا وياك نهضروا يوميا ولا on a weekly basis، ولكن appel واحد ما غاديش يكفيك، يعني غير خصنا chaque étape، chaque step. نهضروا انا وياك، نشوفوا ال plan كي داير. des fois غنحتاجو نهضروا اكثر، des fois غنقدروا نهضروا مرة في الشهر، des fois نقدروا نهضروا جوج ثلاثة د المرات في السيمانه، ça dépend على حنا فين في داك ال process. ال point رقم 15، هذا ال process كامل يقدر ياخذ شهر، يقدر ياخذ عامين. انا ما عنديش شي فكرة شحال غياخذ ليك، حيت خصك اولا تلقى خدمة ولا université، خصك توجد الاوراق ديالك، خصك تدفع، خصك تسنى الفيزا، خصك تجي لهنا تدفع اللعيبات ديالك باش تاخذ la carte، باش تقدر تبدا القراية ولا تبدا الخدمه. وداك الشيء ماشي بيديا، تيكونوا des délais، فهمتي؟ كيعطيوك واحد l'estimation ديال هاد اللعيبة تقدر تاخذ شهر، هاد اللعيبة تقدر تاخذ 3 السيمانات. mais نتوما راك عارفين هادشي هذا يقدروا بسهولة يديباسيوه وما عندك ما تصور، فهمتي؟ يعني ما تسناش هادشي كامل يطرا بالزربه ومن اليوم لغدا حيت خلصتي واحد le service انك راه صافي. mais ça veut aussi dire que غنقتصد عليك الوقت، غنقتصد عليك الوقت. علاش؟ حيت انا باش درت داكشي بوحدي كنت تنقلب بوحدي، des fois كنمشي في une piste carrément مختلفه، فهمتي؟ داكشي ما تيعنينيش انا كاع وتيضيع ليا شهر مثلا كنقلب على واحد l'information، في الاخر فاش كنلقاها كنلقى بلي داك l'information ما غتفيدني في حتى شي حاجه. donc هو مشى شهر، خصني نعاود نرجع نبدا عاوتاني من ال zéro. نقدر نقتصد عليك فلوس. كاين des trucs اللي ما كنتش عارفهم خلصت عليهم، des trucs اللي خلصت عليهم كثار من القيمة ديالهم حيت ما كنتش عارف، حتى واحد ما قال لي ها بشحال كتسوى هادي ولا ها فين دير هادي. donc من غير الوقت وشوية ديال الفلوس، حاجة اخرى زعما ما عندي ما نقتصد عليك حتى شي لعيبة اخرى. donc ça dépend انت وكيفاش كتشوف هاد ال plan، انت والعقلية ديالك، انت و les besoins ديالك، انت وكيفاش كتفكر. انا ها هو le service، ها الفكرة اللي جاتني، ها le service que je propose. عجبك؟ مزيان. كانت شي لعيبة اللي انت محتاج اللي انا ما فكرتش فيها ولا ما دخلتهاش في هذا ال plan هذا، قولها ليا، peut-être نقدر نزيدها. ما عجبكش هاد le service، جاتك 10 اورو بزاف، جاتك inutile، مرحبا، فهمتي؟ كل واحد وشنو تيبغي، كل واحد وعلاش كيقلب. هادشي اللي كاين. انا في la pause déj دابا، غنرجع للخدمة ديالي. طلعت لواحد البلاصة اول مرة غنطلع ليها، واحد الديور جداد، وهاد الديور تيديروا شي 2 المليون د الاورو للدار، appartement bien sûr، ماشي دار دار. جات تحت ال castle ديال براتيسلافا. عندك هاد الديور هادو هما اللي عاد بناو جداد وتيطلعوا على الدانوب. داكشي زويون الصراحه، ولكن ما يستاهلش داك الثمن. وانا ال office ديالي كاين غير هنايا في شي بلاصة واحد 100 مترو. donc دابا غنهبطو عاوتاني بحالنا. سالينا هاد la vidéo. je pense انني قلت لكم كاع داكشي اللي كنت باغي نقول لكم. الا نسيت شي حاجة ولا شي حاجة ما كانتش واضحه، كتبها ليا في commentaire. ما كنتيش مابوني، تابونا، حيت فاش كتابونا كتعاونني وكتعاون la chaîne to be discovered by more people. ودير j'aime الا عجباتك la vidéo، بغيتيش دير j'aime ما ديرهاش، mais اي حاجة درتيها في la chaîne ديالي ولا في la vidéo ديالي راه كتعاونني بشي طريقه ام اخرى، donc ما تبخلش. كاين هنايا واحد القهيوات دايرينهم مشاو جداد، ولكن دابا واش هاد les appartements اللي كتشوفوا ساويين 2 المليون د الاورو منا فين؟ في نيويورك. انا ال office ديالي هو غير هنايا مورا هاد العمارة هادي ولا ال building اللي كتشوف. وهاد الدروج كاملين طلعتهم على رجلي باش نطلع للفوق نكون بوحدي chill ونصور لكم هاد اللعيبه. هادشي اللي كاين. تهلاو ليا في ريوسكم ونتلاقاو في الفيديو الجاي. Peace.